مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفلاون اليوم نوريكم كيفاش نكونجليو القرعة حمراء واليقطين، فيها بزاف الفوائد. هاي عندنا هذه القرعة، هذه هاي اللي بدينا نقطعوها، قطعي برك هذه، نقشروها هكذا. هنا درنا الرنديلات هكذا مدورين، نكملوها نقشروها كاع، نديروها في الاكياس. هنا درناهم كاع مكعبات هكذا ولا مربعات صغار، نديروهم في اكياس ساشيات باش نديروهم في الثلاجة ولا في congélateur. انا في الموسم تاع القرعة هذه الحمراء ولا يقطين ولا كابويه نديرو نكونجليو باش كي تخلص الوقت تاعها نجبدو نطيبو منها.